1 2 3 4 5. 5 نظارات. تفتكر رقم 5 ده رقم تافه؟ تعال نشوف. هتقول لي رقم 5 ده رقم تافه. هقول لك غلطان يا صديقي. رقم 5 ده بيدل على بيانات بتمشي على رجليها، زي سنك واسمك وعنوانك وعدد المرات اللي بتنام فيها متأخر، عدد النظارات اللي بتلبسها، لون التيشيرت اللي انت بتلبسه او بتفضل ان انت تلبسه. كل دي بيانات بتتحول لأرقام. أرقام مش تفاصيل عشوائية طول الوقت، ده كنز رقمي بيتحول لقرارات بعد كده. والأخطر إن كل ده بيتسجل عشان يخليك تحب ان انت تشتري نظارتك المفضلة طول الوقت، بيتسجل عشان تحب ترند معين، بيتسجل علشان تسمع فيديو زي ده. بس تعالى نرجع خطوة لورا. يعني ايه داتا؟ كلمة داتا هي جاية من الكلمة اللاتينية داتيوم، واللي معناها فاكت، يعني حقيقة. بس الحقيقة ملهاش معنى من غير سياق. يعني أنا لو جيت قلت لك ميسي جاب 30 جون وفي لاعب اسمه اوفيتشيكن جاب 32 جون، مين أفضل لاعب فيهم أو الهداف فيهم؟ مجرد إن أنا بقول لك المعلومة دي هتروح تقول لي اوفيتشيكن. بس ملحوظة هنا، اوفيتشيكن ده بيلعب هوكي وميسي بيلعب كورة. وهنا بيجي دور السياق اللي بنسميه الميتا داتا، اللي له علاقة بالمكان والزمان والتفاصيل حوالين الرقم. وكمان لازم تفهم نوع البيانات. structure دي لو منظمة زي جداول الإكسل، unstructure ودي زي الفيديوز اللي انت بتسمعها دلوقتي أو حتى الصور، أو quantitative ودي لو فيها أرقام، أو qualitative لو فيها آراء أو تصنيفات. فقبل ما تعد نظاراتك اسأل نفسك سؤال مهم: هي بياناتك انت اللي بتتحكم فيها ولا هي اللي بتتحكم فيك؟ سلام.